Salam arkadaşlar, كنتمنى أنكم تكونوا كاملين لاباس. Bon, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. هاد la vidéo غتكون هي la dernière partie en ce qui concerne les alcanes وغتكون la réactivité ديال les alcanes, ça veut dire la réaction ديالهم ou comment ils réagir avec d'autres éléments. قبل ما نبدا لا فيديو بغيت نهضر لكم ولآخر مره على لا بروبوزيسيون اللي قلتها لكم المره اللي فاتت. ما كانوش دي ريبونس والناس ما تفاعلوش مع هاد لا بروبوزيسيون وما جاونيش كيفاش نقول لكم des messages ou des commentaires suffisants. Donc قلت peut-être vous êtes pas intéressés. C'est pour cela انا اللي غنبروبوزي عليكم 2 jours من لا سيمين ديالي اللي غيكونوا lundi و mercredi. غنبقى نحط لكم فيهم des vidéos bien sûr. غيجيونا دونك 2 فيديو بار سيمين باش هكا نتوما يبقى لكم الوقت باش تبريباريو دوطخ موديول ويبقى لكم الوقت باش ديروا فوتر اكتيفيتي. دونك اون فا با ستاردي لا دسو وغنبداو الشرح ديال لا ديرنيير بارتي في لي زالكان. بون على بركه الله هاد لا بارتي هادي قلت لكم فا كونسيرني لا رياكتيفيتي وغتكون فيها غير رياكسيون وحده اللي هي لا رياكسيون دو لا سبستيتيوشن راديكالير. انا كنت ديجا شرحت لكم في لي جو بونس واش 3 ولا 4 فيديو على هاد لا سبستيتيوشن راديكالير قلت لكم شنو معنى سبستيتيوشن وشنو معنى راديكال. بالنسبه لا سبستيتيوشن راديكالير ça veut dire غادي نشونجيو واحد لو كومبوزي او واحد ليليمون بواحد الراديكال libre. Donc la réaction en grosso modo ou en général s'écrit بهذه الطريقه هذه. كتكون عندنا RH اللي هو واحد الالكان. هنا كنطلقوا من واحد الالكان كنزيدوا عليه X2 en présence de l'irradiation. يعني كنديروا واحد l'irradiation وكنزيدوا عليه X2. X2 c'est un halogène ولكن كيكونوا جوج ديال لي زالوجين مرتبطين بيناتهم. هاد لي زالوجين ممكن يكونوا سوا دي بروم يعني BR2 او لا دي كلور CL2. هادو هما لي بلو فريكون وهادو هما اللي كنخدموا بهم بزاف. بون فاش كنزيدوا على هاد الالكان فاش كنزيدوا عليه X2 en présence ديال l'irradiation شنو كيدير؟ كتجي هاد الاش هادي كتحيد وكترومبلاصا باكس وحده من هادو. دونك كتعطينا هاد لو كومبوزي اللي هو ار اكس و اش. فاش كتحيد من ار شنو كتمشي دير؟ كيبقى واحد الاكس ليبر في الاسباس. كتجي هاد الاش كترتبط به وكتصوب لنا هاد الكومبوزي هذا. دونك ار اش en présence ديال اكس 2 comme réactif et l'irradiation je que ça taille Rx plus Hx. Bon هذه قلت لكم هي لا رياكسيون en grosso modo لان هاد لا رياكسيون هذه نحسكم شويه باش يبان لكم. هاد لا رياكسيون هذه راه عندها 3 زيتاب باش كتصوب لنا. هاد لي 3 زيتاب اول وحده فيهم هي ليتاب دينيسياسيون. بالنسبه ليتاب دينيسياسيون واحد ليتاب اللي سهله دغيا غادي تفهموها. هاد ليتاب دينيسياسيون شنو هو لو بوت ديالها؟ اون اسي de créer un radical libre. ديك الراديكال libre اللي غادي ترياجينا مع الالكان وتوقع لنا par la suite une substitution radicalaire. دونك شنو كنديرو؟ كناخذ واحد x2. شنو معنى x2؟ انا نشرحها لكم باش تجيكم سهله. هي x liaison x كنديروا لها واحد لي رادياسيون اشعاع. شنو كتعطينا؟ 2x بوين اولا x بوين بلس x بوين. صافي. دابا خصني نشرح لكم كيفاش وقعت هذه. كي كنت قلت لكم في لا بروميير فيديو من هاد لا سيري ديال لا شيمي اورغانيك قلت لكم باللي فاش كيكونوا عندنا 2 اليمون دو ميم الكترو نيجاتيفيتي شنو كتوقع لنا؟ كتوقع لنا اون روبتور هوموليتيك. شنو كتعني لنا روبتور هوموليتيك؟ نورمالمون هنا كيكون هاد لي دو زالوجين شنو كيديروا؟ كيساهموا بواحد الالكترون. واحد كيساهم بالالكترون من هنا واحد كيساهم بالالكترون من هنا باش كيفورميو لنا هاد لا ليزون هادي. دونك لا ريبتور هوموليتيك شنو كتجي كدير؟ كتجي كتقسم هكا
يعني كل واحد il récupère son électron. شنو كتوقع لنا؟ كيعطينا دي راديكو ليبر، تعطينا x بوان. صافي داكشي علاش هنايا فاش درنا x2 ودرنا لها لي رادياسيون وقعت لنا اون روبتور هوموليتيك، شنو وقع لنا؟ درت لنا هنايا 2x بوان اللي هي x بوان بلس x بوان. جيسبر دابا ندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي ليتاب دو بروباغاسيون. فهاد ليتاب دو بروباغاسيون هنا فين كتوقع لنا ديك لا سوبستيتيوسيون، يعني هنا فاش كيتبدل لنا الاش بالاكس اي بار لا سويت شنو كيوقع لنا؟ كناخذوا الالوجين ديالنا بلوتو الالكان ديالنا، كنزيدوا عليه واحد الاكس بوان، مثلا نزيدوا عليه سي ال بوان. شنو كيعطينا؟ كيعطينا ار بوان، يعني كنحيدوا هاد الاش وبالتالي الا حيدنا الاش غتدي معاها لي زيليكترون ديالها وغيرجع لنا هذا بوان، بحال غتوقع لنا واحد الروبتور هوموليتيك. غيعطينا ار بوان بلس هاد الاش هادي فاش تبقى لي باغا تبغي ترتبط مع شي حاجه. شنو هي الحاجه اللي ترتبط بها؟ هي الاكس. غترتبط لنا مع هاد الاكس تعطينا اش اكس. الاكثريه هذا كيكون فاش كنخدموا بالسائل كيكون اسيد اش سي ال، اسيد كلوريدريك. دونك هنا غنعطي لكم السائل غير باش تفهموا يبان لكم داكشي اكثر وضوحا باش ما تخلطوش. موراها هذه هي لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب كنوليو ناخذوا داك الار بوان اللي صوبنا اللي تشكل لنا هنايا. هنا راه ما كاينش بوان، هنا راه ما كاينش بوان، هذا راه غير ار بوان اللي تشكل لنا هنا. شنو كنديروا؟ كنزيدوا عليه اكس 2. فاش كنزيدوا عليه اكس 2 شنو كيعطينا؟ كتجي واحد الاكس من هاد الاكس 2 اللي هي اكس شنو كدير لنا؟ كتجينا واحد الاكس كترتبط لنا هنا باش كنحيدوا هاد البوان هذا وكتعطينا ار اكس ار ليزون اكس، وكتبقى لنا واحد الاكس ليبر اللي هو ان راديكال ليبر كيبقى لنا كيعطينا اكس بوان. مورا شنو كنديروا؟ كناخذوا هاد الار اش كنزيدوها على هاد الاكس 2. دابا هذا بحال نقولوا كان كومون جو في دير، بحال كنقولوا غنجمعوا هادشي هاد لي دو رياكسيون غنجمعوا باش يعطينا واحد لا رياكسيون غلوبال. فاش كنكونوا كنجمعوا هاد لا رياكسيون هادي كنحاولوا اننا نتخلصوا من لي راديكو ليبر. هذا نحيدوه، هذا غنحيدوه، هذا غنحيدوه وهذا غنحيدوه، لان هاد لي راديكو ليبر ils vont se réagir entre eux par la suite dans la troisième étape. حنا دابا خلونا غير في ليتاب دو بروباغاسيون. دونك شنو كيوقع لنا؟ كنزيدوا ار اش زائد اكس 2، هادو ما كنحسبوهمش، هادو كناليمينيوهم. ها هي ار اش بلس اكس 2 وكنزيدوا ار اكس بلس اش اكس. دونك لا رياكسيون غلوبال هي اللي شفنا هنايا في الاول، ار اش اللي هو الالكان كنزيدوا عليه اكس 2، يا اما كتبتوها هنا ولا كتبتوها بحال هكا سي لا ميم شوز، كتعطينا ار اكس بلس اش اكس. دونك هذه هي لا سوبستيتيوشن راديكالير. كان عندنا ان الكان ولا عندنا ان الكان الوجين، يعني لاصق فيه واحد الالوجين. دابا ندوزو لا ديرنيير ايتاب اللي هي ايتاب دو تيرمينيزون. فهاد ليتاب دو تيرمينيزون شنو كنحاولوا اننا نديرو؟ هما كنحاولوا اننا ناخذوا هاد لي راديكو ليبر اللي خلينا هنايا اللي ما حسبناهوش في لا رياكسيون غلوبال وكنجمعوا بيناتهم باش كيعطيونا واحد الكومبوزي فينال. هنا بقات لنا ار بوان وبقات لنا اكس بوان وبيان سور غنجمعوا تما بين الار بوان والاكس بوان. هاد ليتاب دو تيرمينيزون ما غاديش تفهموها دابا وما غتفهموش لانتيغي ديالها حتى نخدموا لي زيكزارسيس. دونك غادي نديرو ار بوان بلس ار بوان. هذه ليتاب دو تيرمينيزون يعني كنساليو لا سوبستيتيوشن ديالنا. ار بوان بلس ار بوان كدير لنا هي ار كيفاش وقعت لنا؟ هذه ار بوان هذه ار بوان، هاد البوان والبوان غيصوبوا لنا واحد الليازون ار بوان بلس ار بوان. هاد لي ار بوان غيجيو يديروا لنا هنا ليازون هي باش تعطينا ار سي لا ميم شوز بلس اكس بوان تعطينا اكس و ار بوان اكس بوان غتعطينا ار اكس. هذه هي en général la réaction ou la réactivité ديال les alcanes مع les halogènes. الاكثريه كنسميوها بحال دابا كان عندنا لو رياكتيف هو الكلور او لو راديكال هو الكلور كنقولوا اون كلوراسيون، وإلا كان عندنا هو البرون كنقولوا اون بروماسيون. داكشي علاش قلت لكم الاكثريه كنخدموا غير بالبروم والكلور، هادو هما لي بلو فريكون وهما اللي كنخدموا بهم ديما. دونك دابا وصلنا لا فان ديال لا فيديو، جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. كنقولها ونعاودها avec grand plaisir. الا ما فهمتوش شي حاجه il suffit de me laisser un message ou un commentaire
في لا بار دو كومونتير. سينو الا ما قدرتوش تخليو لي في لا بار دو كومونتير غنخلي لكم في شي بلاصه هنا الانستغرام ديالي. ما كاين حتى شي مشكل، افيك غون بليزير، ومرحبا بكم كاملين الا بغيتو تكونتاكتوني تما بوغ بلوس دانفورماسيون ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ولا باغيين تعرفوا شي حاجه اون جينيرال. دونك غادي نكون ديما حاضره باش انني نجاوبكم. ودابا غنقول لكم بسلام عليكم. We can't stop and we won't stop